ya Allah Akbar. Allahumma ij'alha umratan maqbulatan وسعيا مشكورا ذنبا مغفورا وعملا والحرم حرمك والأمن أمنك والعبد عبدك وأنا عبدك وبنو عبدك وهذا مقام العائد بك من النار وحرك لحومنا وبشرتنا على النار اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقني الجنة بغير حساب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أتى إلا بالله. الله أكبر. آتنا الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة نار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار. بسم الله لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد.